pense que مزيان دابا. نبداو الكور ديالنا. اول حاجه السلام عليكم ومرحبا بكم. مزيانين جمعتوا دابا كاملين، كنشكركم بزاف. نبداو اليوم الكور ديالنا. اون فا اكسيليري ان بو واحد شويه ماشي بزاف. دابا كاين بالنسبه لي اللي غيجيه دي رابيل دي بيتي رابيل، و بور لي زوطخ غيجيهم يلاه غادي نفهموا. حنا اون فا فيغ لي دو اون باراليل، نمشيو لي دو اون ميزور، نمشيو مع الناس اللي باغيين يفهموا، الناس اللي هما فاهمين. الوغ نحاولوا نبالونسيو ما بين لي دو. و لوبجيكتيف ديالنا هو peut-être la première séance غتجي ennuyante pour des élèves qui sont déjà réussi leur examen, les كان في الاول leur premier examen. Sinon les autres élèves on va commencer dès le début. هذا هو اللي غنأكد عليه. انا ما بغيتش نسمع مثلا تلامذ لا انا عندي مشكل في لا سيسيون، انا عندي مشكل في لا بالونس، انا عندي كومون établir ou bien comment lire un bilan, comment faire les tableaux d'amortissement, tableau des immobilisations plus le bilan final. Je sais pas quoi d'autre, je sais pas à quoi sert le plan d'amortissement, les enregistrements au journal. On a dit la session la sortie. Est-ce que je peux faire les deux en même temps, ou là quand est-ce que je peux mettre la session, je peux maintenant dresser la sortie ou bien faire les deux. هنا غادي نشوفوا هادو لي كيسيون كاملين. مي tout d'abord نمشيو dès le début. Alors مرحبا بكم. هذا c'est un plan d'amortissement كما كنشوفوا c'est un plan d'amortissement alors constant. Le plan d'amortissement constant qui se compose de la période, la valeur d'origine, parfois qui se met une valeur d'entrée. Je vais écrire là entrée. Parfois qui voulent des valeurs d'achat, base, parfois qui voulent base, c'est une base d'entrée. C'est une base d'origine, quel que soit. On a le taux, on va voir le taux de la perte. Alors, la valeur d'origine, c'est une valeur d'achat. Alors, la valeur d'origine, c'est une valeur, c'est une valeur d'achat. Pour le supérieur, la valeur d'achat, la taxe, TVA, l'assurance, les frais, accessoires. Alors, le baccalauréat, je dois optimiser un peu. Valeur d'achat, le bien dire, l'immobilisation. Pour vous rappeler, l'immobilisation ou bien l'actif immobilisé, on a toujours la classe 2. Alors, là, les valeurs d'achat, deuxièmement, c'est le taux. Alors, le taux d'ILH, c'est le taux de la perte. Alors, le taux de la perte, par exemple, j'ai acheté une voiture avec une valeur de 100 000. 100 000. Alors 100 000, هنا كي كتبوش لي ديفيز soit ولا لا موني soit dirham ولا هذا. alors on écrit jamais عافاك ما ديرهاش نهار ليكزامان ما تكتبش لي دي اش ولا هذا. alors حنا بما اننا في البلون كونطابل ماروكان يعني ديجا راه كنعرفوا بان الدرهم راه هو اللي كنشريو به. alors le taux de la perte هنا عندنا لو طو دو لا بيرت بشحال خسرتي مثلا القيمه ديالك بشحال طاحت اون فواتور. باغ اكزومبل نقول لك انا شريت اون فواتور دون اون بيريود مثلا لا دات، حنا نقولوا هنا لا دات دونطري و بيان لا دات، انا غنعاود نتاكد هنا لا دات داشا. انا شريتها لو 1 ناخذ لو 1 او بيان لو 10 مثلا نديرو لو 20 لو 20 10 ناخذ 2015 مزيان. alors شريت ل 1 2015 واش لا فالور ديالها مثلا او بو ديال اون اني ها هي لاني 2015 يعني ابري اون اني اللي هي لاني 2016 واش غتبقى لا ميم فالور يعني لا فالور اللي عندنا هنا ها غتكون كتساوي لا فالور اللي عندنا هنا نو اوتوماتيكمون لا فالور فا بيسي. alors هاد لو بيس ولا لا بيس ديال لا فالور يعني لا فالور ملي غتنقص ليا بشحال نقصات. كاين دابا اللي غنقول لك بشحال نقصات سوا غنقول لك انا خسرت فيها 20% يعني غنعطيها en pourcentage par exemple مثلا 20%. ou bien كنقول لك شحال خسرت فيها من درهم. شنو هي شحال خسرت فيها من درهم؟ هي لا دوطاسيون ou parfois كيسميوها l'annuité. l'annuité جايه من une perte. je vais écrire هنا c'est une perte كي دايره هاد لا perte annuelle.
une perte annuelle يعني au bout d'une année راه في عام واحد شحال خسرتي يعني هذا الشيء اسمه انويتي او بيان ان دوطاسيون كيقول لك انا راني واعر كنعرف نحسب لانويتي ولكن الدوطاسيون راه ما باقي شويه ثقيل فيها عارف راسك ما كتعرف تحسب والو لا دوطاسيون هي لانويتي هي لا بيرت انويل الوغ لا دوطاسيون شنو لا دوطاسيون سي كيف ما كنقول لك هنايا خسرت فيها 20% هنا كنعطيوها نورمالمون اون ديغام يعني كنعطيوها بلا موني بشحال خسرت فيها يعني الا كنت خسرت فيها 20% هذا الفورمول اول فورمول اللي كنكتسبوها هو كنقول لا دوطاسيون اي ايغال غنرمز ليها عافاك الدوت الوغ لا دوطاسيون اي ايغال كنقولوا لا فالور دوريجين بشحال شريت هاد لو بيان ولا ليموبيليزاسيون الوغ وكنضربها في لو طون اللي انا شحال خسرت فيها انا من بعد غادي نجي لو طون غادي نشرح كيفاش جا لو طون ديال 20% حنا عطينا غير اكزامبل. Alors la dotation, pour calculer une dotation, tout simplement je fais la valeur d'origine fois le taux, par exemple, alors il y a 100 000 fois 20%, est égal, alors 100, alors 10 000 fois 20 il y a 20 000, ça fait 20 000. Alors on a un J pour les périodes, par exemple, on a la date d'entrée qu'on on a حسبنا فيها 20,000 اشنو دي اش انا قلت لكم عافاك درهم ما تكتبهاش غير دابا كنبينها بان راه 20,000 درهم هنا علاش نقول لكم الوغ نعاودوا شويه من الاول قلنا لا فالور دوريجين سي لا فالور داشا اللي هي عطيت ان اكزامبل اننا شرينا لو ماتيريال ou bien le bien immobilisé le bien immobilisé ب 100,000 لو طو دو لا بيرت يعني لو طو اللي كتسمع الطو شحال خسرنا فيه يعني بالنسبه للمئويه en pourcent ولا en pourcentage c'est 20% alors شنو نقول لك يعني لا فالور داشا بشحال شريتو طاح عندي ب 20% الو 20% شحال جابت لي ديال الدرهم شحال جابت لي ديال الدرهم هي هنا بلا شك انت كتهضر على لا دوطاسيون اللي هي لانويتي اللي هي اون بيرت انويل منين جات انويتي سي اون بيرت خساره سنويه اللي هي l'annuité. Alors, à quoi est égale la dotation? Tout simplement, c'est la valeur d'origine fois le taux. Alors, après après la date d'entrée, il y a la date d'entrée ou il y a la durée, la durée de vie. Alors, il y a une différence entre la date d'entrée et la durée de vie. La date d'entrée, vous voyez, bien la date d'achat. J'ai déjà mentionné. Alors, la date d'achat, انا كانت عندي لا دات داشا le 20 janvier alors le 20 janvier 2015 ما غنهضرش لي موا بحال هكا حيت كيتلف الوغ يعني باش الوغ لو 20 janvier مثلا 2015 انا يلاه شريت الماتيريال ولكن شحال بقى عندي الوغ دابا هاد شحال بقى عندي في لونتربريز كاينه اون ديفيرونس ما بين شحال بقى عندي واش ضروري خصو يدوز عندي 5 سنين 4 سنين انا جي ديجا مونسيوني في لو كور اللي هي البروميير باج مثلا نقول اللي هنا لا دوغي دو في كنرمز ليها باش ان اون بوتيت ان الوغ ايت ايغال حنا ناخذ 5 انا جو في دير اورالمون و ابري جو في مونسيوني في لو طابلو الوغ اورالمون كنقولوا حنايا ان دوزات عندي 5 سنين انا ماشي دوزات عندي 5 سنين مي غادي نعرفوا ليها نعرفوا منين جات هاد 5 سنين ولا منين جات 3 سنين ou 10 سنين هنا مثلا un bien immobilisé une valeur d'origine ou un bien immobilisé le bien immobilisé alors ناخذ une voiture وكاين plusieurs كاين une voiture كاين un ordinateur كاين tout ce qui est durable يعني كيبقى عندي في l'entreprise plus que un an alors اكثر من عام ولكن en même temps كيكون تابع الاكتيف immobilisé لا كلاس 2 وديجا قلت لكم غادي نشرح الفرق ما بين شنو هو لا كلاس 2 شنو علاش لا كلاس 3 علاش هذوك لي شيفر كاين اللي كيقول لك لي شيفر سون الياتوار لا ماشي الياتوار ماشي جا دار بحال ما قال لك عطيه هذاك 15 والاخر عطيه 17 والاخر مسكين عطيه 99 هادشي ما كاينش الوغ هذوك داروا دي شيفر بيان اورغانيزي اون اوردر سا ديبون لا سيتوياسيون ديال شاك élément dans l'entreprise ou bien dans le plan comptable. Normalement, il reflète l'image de le plan comptable qui est dans l'image de l'entreprise. Alors là, la durée de vie, on va prendre 5 ans. 5 ans, on va parler de mais l'objectif ديالنا je voulais aller ce que je voulais هضر عليه من بعد
l'objectif ديالي هو انني بعدا نتعلموا comment dresser, établir, remplir كيقول لك 3 ou 5 questions, construisez. Alors, construisez, dressez, établir, présenter le plan d'amortissement constant. Le plan d'amortissement constant يعني انا بعدا نعرف كيفاش وابخي غادي نشوفوا شويه بشويه غنهضر على واحد لو كام لي جات. Alors on va commencer. هنا قلنا بدينا من لو جانفي. Alors le janvier غيدوز عندي شحال قلنا غيدوز عندي 5 ans. Alors la période اللي كنهضروا عليها حنا la période se compose مناش كتكون la période. Alors la période كتكون من جوج حوايج عقل عليها. كتكون من لا دات d'entrée. Alors je vais mentionner ici هنا لا بيريود. شكون هي لا بيريود؟ alors لا بيريود اللي هي كتكون اللي هي من جوج حوايج من لا دات دونطري وكتكون اللي هي عاوتاني مناش من لا دوغي دو في. عافاك باش قلنا باش كنرمزوا لا دوغي دو في ان. alors لا دوغي دو في راه توجور كتكون ب لي زاني وبارفو كيعطيوها بلي موا. راه لي زاني شحال عام شحال كيساوي عام راه هو 12 موا وغنشوفوا عشان كلشي من بعد. alors لا بيريود اللي هي بدات عندي انا في لاني 2015 كنقول دوزات عندي 5 سنين اني 2015 وعقل هنا بانها راه بدات من شهر واحد. انا اكسبري بديت من شهر واحد. كاين اللي يقول لك راه دخلت عندي حتى النهار 20 عافاك واخا يعطيوك الساعه واخا يقول لك راه شريناها مع 23.99 ساعه ومع 20 نهار 20 واحد راه هادشي كامل كنضرب عليه. دير راسك ما تسوقتيش واخا تكون 31 عافاك واخا تكون 35 في الشهر واخا ما كايناش ضرب عليها عافاك وقول راها دخلت عندي شهر واحد. alors 2015 دوزت عندي 2015 شحال قلنا au bout de 5 ans 2016 2017 2018 et 2019. alors هنا comment établir la période 2015 16 17 18 et 2019. انا عافاكم غنشوف غير واش يعني باقي الليف كاين. alors واش مزيان صافا شي واحد عافاكم يكتب ليا واش صافا وي نو وي اوكي نكمل. alors la valeur d'origine اللي هنايا خدينا شحال 100,000 et le taux قلنا اللي هو 20%. alors 20% هنا قلنا l'annuité la dotation. c'est quoi l'annuité la dotation؟ قلنا في كل عام c'est une perte annuelle. في كل عام كيطيح بشحال القيمه ديالو كطيح بشحال ب 20,000 درهم. عاد تسمحوا لي ما عنديش كالكولاتريس مي انا نشوف البي سي عندي. alors نبداو هنا كنجيو الكومول d'amortissement. c'est quoi le cumul d'amortissement؟ انا غندير واحد alors c'est quoi le cumul d'amortissement؟ le cumul d'amortissement شوف شنو هي amortissement كيف ما هضروا لنا عليها في الاول داك c'est une perte d'un bien ولا c'est une perte d'un bien هذا le bien كيدير immobilisé. c'est une perte d'un bien مالك لو بيان immobilisé هو اللي قلنا كينتمي لا كلاس دو هو الاكتيف immobilisé. alors l'amortissement c'est une perte وكتقول لي la dotation c'est une perte. وشنو هي لا ليزون اللي هو لو بوين كومون ما بين البيرت والبيرت؟ alors شنو قلنا هنا غتسمع واحد لونسومبل او بيان الكومول مجموع ديال اش هو المجموع ديال اش ديال لي دوطاسيون. alors هو المجموع ديال اش ديال لي دوطاسيون. هنا عافاك كنقول لك في لاني الاولى مثلا اللي هي لاني 2015 شحال خسرت حتى الان في هذا الماتيريال 20,000. alors انا خسرت هنا 20,000 وكنجي والله في هنا انا غندير هنايا سي الكومول المجموع ديال اش ديال لي دوطاسيون. alors هنا باش نحاول نوضح مزيان في لامورتيسمون. لي دوطاسيون سي اون بيرت انويل عافاك كل عام ماشي تجمع ليا كاع الاعوام كاملين غير كل عام. هادشي علاش كيسميوها
انويتي. هذه راه انويتي راه مزيانه حيت حطوها باش ما تلفش انويتي انويال يعني اني جات من اني عام. مي هنا ملي كتشوف الكومول سي لونسومبل ديالهم كاملين. الوغ لا فينا شنو هي لا فينا قلنا؟ لا فينا سي اون فالور نيت. هذه فينا سي اون فالور بحال كنقولوا فيرتوال، هي ماشي غيال، ماشي راه اوبليغاتوار. هادشي كامل اللي كتحسبوا راه ما كاينش فيه زعما شي حاجه غيال، ولكن غتقول لي علاش ما كاينش غيال. نقول لك ما يمكنش انا مثلا اون فالور داشا 100,000 درهم، شريت ب 100,000 درهم، اوتوماتيكمون العام الاولاني غطيح 20% من الطوموبيل. تقدر تطيح مثلا 10% 15% سولون المارشي سولون كيلومتراج سولون، ولكن هنا كنديروا واحد ان كالكول اللي هو ابروكسيماتيك تقريبي على هذا الماتيريال. حيت ماشي كل واحد غيقول لا انا باقي عندي طوموبيله جديده، انا باقي عندي لا في المارشي تسوى لي اكثر. هادشي ما كاينش. انا هنا لا كونطابيلتي كلشي موحد بحال سواء عندك باطو طياره طوموبيل اللي كان يعني كيلكو سوا لاكتيفيتي برينسيبال دو لونتربريز. مثلا ملي كنهضر على رويال اير ماروك راه ما عندهاش طوموبيلات، عندها طوموبيلات سيرفيس هذا، ولكن لاكتيفيتي ديالها هو اسيوري لو فواياج دي فواياجور. هذيك اسيوري لو فواياج باش بالطيارات، يعني عندها ان ماتيريال دو ترونسبور اللي هو طيارات. ملي كتشوف مثلا مدينه بيس ولا لا سي تي ام سيتيام ولا هذه كتقول عندها اسيوري لو ترونسبور دو فواياجور، وهذاك لو ترونسبور باش كيكون بلي زوتوكار ولا لي زوتوبوس. هنا يعني كل واحد كيستعمل ماتيريال دو ترونسبور اللي كنسميوه حنا ماتيريال دو ترونسبور، سي ماتيريال رولون اللي كيتمشى، ولكن كل واحد شنو عنده. الوغ هنا لا فينا سي اون فالور نيت. كنقول هنا شحال بقى ليا، شحال كيسوى ليا دابا يعني حاليا في 2015 ملي بدات 2015 حتى سنه 2015 شحال كيسوى ليا دابا هذا الماتيريال اللي هو كنقولوا انا شريته ب 100,000 اللي انا خسرت فيه 20% اللي انا ديجا عطاتني 20,000. الوغ دابا كنظن كيسوى ليا 80,000. كيفاش درت ليها؟ انا شديتها ب 20,000 اللي 100,000 اللي قلنا، وحيدت منها 20,000. شنو هي 20,000 عافاك؟ 20,000 سي اون دوطاسيون. شنو هي لا دوطاسيون؟ سي اون بيرت. لا فالور داشا شحال شريتها غنحيد منها لا بيرت اللي غتعطيني 20,000، وانا غادي ندير 20,000 اللي هي غنكتبها بغيف بالعاني. خليت هنايا خليت هنا ليسباس بور ريديجي اكريغ لا فورمول. الوغ 20 ايغال سي لا فالور d'origine, انا درت origine moins اشنو moins le cumul d'amortissement اللي هي la valeur d'origine moins le cumul d'amortissement. Cumul d'amortissement c'est l'ensemble. انا نعاود نذكر بها، c'est l'ensemble ديال l'ensemble des pertes، هو المجموع ديال الخسارات. انا خسرت اللي بقات عندي شحال هنايا 80,000. كنظن بان انا ساليت الدرس ديالي ديال البلان دامورتيسمون. يفو جوست يعني رومبليغ هاد لو طابلو. انا بغيت غير نشوف الا كان دي كيستيون لحد انا باقي كاتب هادشي افون دو تيرميني هاد لو طابلو. الا كان عندكم دي كيستيون كتبوا ليا. C'est bon, je pense, ياك؟ واخا داكوغ انا نصور. سمحوا لي حنا يلا صافي ديجا صورتها. الوغ كنظن اني نكمل لو طابلو. باقي كيبان كامل ياك؟ ما كاينش مشكل. لو طابلو واش باقي كيبان كامل؟ اوكي مزيان. الوغ سي بيان كلير. الوغ نكمل دابا. ديجا انا هضرت مع الصديق ديالكم مروان
واقترح عليا واحد الفكره زوينه، هو انني ندير سكرين لاباج. انا كندير سكرين لاباج كوم بعدا انا مسحت هذا الشيء، نقدر عاوتاني نلوحها في الالبوم كالعاده، وتما يبقى عندكم بان كوم كوا الدرس اللي درناه اول بروميي كور لو 20 مثلا لو 20 لو 30 مارس، راه ها هو كاين عندكم الكور ديالو. Alors on va continuer. La valeur d'origine toujours c'est 100 000. Le taux toujours c'est 20%. ومن بعد غنهضر شويه على الحاله. انا لا بيرت انيوال كل عام انا شحال كنخسر 20000 درهم. هنا كنخسر 20% في كل عام، وهنا خسرت شحال 20000 درهم. الوغ لونسومبل او بيان لو كومول دي بيرت اللي هو سميتو كومول دامورتيسمون، كومول ديال لي بيرت شكون هما حريه. الوغ كومول ديال لي بيرت اللي هما المجموع ديالهم بجوج، الوغ ايت ايغال نورمالمون 40000. شكون هي 40000؟ راه هي جمعت يعني 20000 بلس 20000 اللي هي 20000 بلس 20000 ديال اش هادي ديال لاني 2015 وهادي ديال اني 2016، جمعتهم بجوج لي لونسومبل دي دوتاسيون اللي هنا غتعطيني. الوغ اكوا ايت ايغال لا فينا، لا فينا ايت ايغال شنو قلنا سي لا c'est la valeur d'origine, alors moins le cumul d'amortissement. عندك le cumul d'amortissement اللي غتعطيني هنايا 60000. قلنا منين جبنا عافاكم 60000؟ c'est la valeur d'origine اللي هي 100000 moins le cumul d'amortissement اللي هي 40000. Toujours la valeur d'origine c'est 100000. Le taux c'est 20%. L'annuité ou bien la dotation c'est 20000, c'est déjà calculé. Le cumul d'amortissement هو المجموع ديالهم كاملين شكون هما؟ هي 20000 بلس 20000 بلس 20000. alors هنا ça t'égale 60000. 60000 c'est l'ensemble des 20000. Alors 100 000 moins 60000 est égal 40000. Qui me donne 40000? Toujours c'est 100 000 moins 60000. La même chose, toujours c'est 100 000 20%. Chaque année on a une perte de 20 000. Alors غنجمع هادو كاملين لي دوطاسيون كلهم اللي هي 20 بلس 20 بلس 20 بلس 20 باش كيما نقولوا حنا كاملين كنقولوا ديجا هاد الثلاثه الاولين انا راه ديجا حسبتهم بور مينيميزي الكالكول، راه ديجا شحال اللي هما 60000. alors il faut juste يعني اجوتي هاد اجوتي ل 20000 ça t'égale 80000 اللي هي alors 100000 moins 80000 est égal 20 000. Alors 100 000 moins 80 000 est égal 20 000. Et en plus, finalement, 100 000 20%. Alors 20 000 ça t'égale 100 000. كتعرف بان كما قلت لك انا هنايا غادي ندوز عندي شحال 5 ans. alors au bout ديال 5 ans صافي راه غادي نخسر كلشي، يعني كاع الماتيريال القيمه ديالها كلها يعني طاحت. ملي طاحت القيمه ديالها كامله الوغ انا خسرت القيمه ديالها كامله اللي هي 100000. الوغ شحال ولات كتساوي ليا؟ كلكم كتفكروا لو هذا سي ان زيرو ميخي، سميناه ميخي نضحكوا عليه شويه. الوغ اوتوماتيكمون شاك فان داني شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا شحال؟ زيرو. انا حاجه وحده اللي غنزيد يعني هنايا عافاكم يعني pour établir un plan d'amortissement انا خصني 3 conditions يكونوا عندي toujours. alors le taux شنو قلنا على le taux toujours constant, la valeur toujours constante et la perte مالها toujours constant. automatiquement شنو هو يعني le zéro chaque fin durée de vie.
الوغ هاد لي كونديسيون سون اوبليغاتوار. شوف هاد لي كونديسيون الا ما كنتيش عارفهم راه مشكله. حال واحد كيقول لك وي انا اسمح لي انا هذا كنعرف نخرجو، ولكن راه التلاميذ اللي كانوا عندي راهم عارفين بان الا عطيتك ديكا وما كنتيش في راسك هاد الشيء هذا راه صعيب باش تخرج منهم. جو بونس كاين واحد ليكزامان نورمال يمكن ديال 2013. الوغ نورمال 2013 راه فيه هاد ما عطاكش هو بلون دامورتيسمون، عطاك تستنتج غادي دوير اشنو بان هادشي راه كونستون. يعني هو لاح لك لي دوطاسيون لاح لك بزاف الحوايج، ولكن عطاك دي دوني ا كونديسيون انك انت خصك تكون هادشي هذا بحال فاهم لو برينسيپ ديالو، ماشي غير تكون انا كنعرف نخرج نكتب. هذا هو علاش قلت لكم عفاكم ما تبعوا. الو جو بونس ان هذا مزيان. انا نحاول ندير لي سكرين تنقولوا من بعد بلا ما تكتبوا لي. جو بونس ندوزو دابا اللي هو ندوزو للبروغرام كما نقولوا. ندوزو الا كان مثلا ما عندناش بادي من لو 1، الا كان بادي من مثلا نقولوا حنا لو موا 9 ou bien le mois 10 par exemple. نديروه le 25 10 2015 et on va voir ce qui va arriver. Alors انا غادي نمسح هذا ونحاول نقطع الفيديو، نمسح الطابلو هذا وغنشوفوا دابا واحد 1 minute ولا 2 minutes. ميرسي.